اهلا بيكم معايا في حلقه جديده من مطبخ وي. النهارده هنعمل اكله لذيذه جدا مع بعض. هعمل معاكم عندنا هنا النهارده البصاره المصريه. البصاره دي اكله شعبيه محبوبه جدا. المقادير معايا نص كيلو فول مدشوش، او لو انتوا حابين تعملوا اقل من النص كيلو بتعملوا ربع كيلو. معايا خضره، بصل، بقدونس، شبت، حزمه من كل نوع. معايا بصلايه وسط، معايا راس توم او 10 فصوص توم. التوابل معايا معلقه كمون، معلقه كزبره ناشفه، مع نص معلقه فلفل اسود. وهنضيف نعناع بس بعد ما نسوي البصاره. هنروح للبوتاجاز. رجعت لكم تاني. انا كل اللي انا هعمله دلوقتي انا هضيف الفول اللي احنا غسلناه، هنحطه في الحله. وهحط معاه البصل والثوم، انا مش مقطعاهم. وهضيف الخضره بردك مش مقطعاه، لان كل دوت احنا هنطحنه في الخلاط بعد كده لما يستوي. اللي حابب يزود خضره براحته، واللي حابب يقلل مفيش مشكله. هضيف الميه. بسم الله. انا طبعا عايزه اضيف ميه لغايه ما اغطي الفول اللي معايا. كده احنا غطينا الفول والخضره والبصل. دلوقتي هضيف الكمون والكزبره والفلفل. مش هحط الملح دلوقتي، الملح هنضيفه بعد ما بتستوي البصاره. هسيب البصاره تغلي لغايه ما يستوي الفول والخضره مع بعضيهم والبصل والثوم. هتاخد حوالي نص ساعه وهرجع لكم تاني. وزي ما انتم شايفين البصاره كده الفول استوى معانا وبقى طري ودايب خالص، وكمان شرب جزء كبير من ميته. هشيل الحله من على النار وهسيبها تبرد شويه. وفي المرحله دي انا كل اللي انا هعمله، انا هعمل البصل اللي هي التقليه بتاعه البصل. كل اللي انا هعمله على البصل زي ما انتم شايفين، انا قطعت بصل شرايح، دول بصلتين. ممكن نقليهم كده في الزيت على طول، بس عشان نخليهم مقرمشين اكتر هنضيف عليهم رشه دقيق عشان يكونوا مقرمشين وطعمهم حلو. هسيب الزيت يسخن خالص، وبعد كده هضيف البصل. نفس البصل ده اللي بنعمله للكشري وبيسموه في محلات الكشري الورد. انا طبعا عايزه الزيت سخن جدا. ومش هضرب البصاره قبل ما تبرد شويه. كده الزيت وصل للسخونه اللي احنا عاوزينها. هننزل البصل. طبعا ناخد بالنا ان ما يكونش كميه البصل اكتر من كميه الزيت، لازم الزيت يغطي البصل. وباستمرار نقلب عشان البصل يقرمش معانا.
والزيت طبعا انا ما بتخلصش منه، انا بركنه بستعمله تاني في البصل بتاع الكشري، وفي الكشري نفسه بيكون طعمه متنكه بطعم البصل وجميل جدا. هفضل اقلب لغاية ما البصلة تحمر معايا وتقرمش وتوصل للون اللي احنا عايزينه. وزي ما انتوا شايفين انا فضلت اقلب في البصل لغاية ما وصل لونه للون الحلو ده، وانا ما بعدتش خالص عن البصل، وفضلت اقلب فيه عشان يفضل مقرمش وناخد منه اللون اللي احنا عاوزينه الحلو ده. انا شايفة ان كفاية اللون دوت. هقفل النار وهبدأ اصفي الورد او البصل، اطلعه على مناديل. هصفي كل البصل اللي معانا وارجع لكم. رجعت لكم تاني. انا كل اللي انا عملته انا طحنت البصارة زي ما انتوا شايفين كده، طحنتها طحن ناعم جدا وصفيتها. ورجعتها تاني على النار. في المرحلة دي انا كل اللي انا عايزاه ان البصارة معانا تغلي شوية صغيرين. هحط عليها ده البصل اللي احنا حمرناه، هحط عليها شوية منه عشان انا عايزة طعمه يدخل في البصارة نفسها. وفي المرحلة دي هحط الملح بتاعنا. طبعا كل واحد بيحط كمية الملح اللي هو بيحبها. وهحط شوية نعناع ناشف هطحنه عليه كده وهقلب. بس كده تكون البصارة وصلت للمرحلة اللي احنا عايزينها. هقدمها وارجع لكم. ده طبق البصارة في شكله النهائي. يا رب اكون قدمتها لكم بطريقة سهلة، ويا رب تعجبكم الوصفة. لو عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب عشان تشوفوا كل حلقاتنا. وزي ما انتم شايفين البصارة وجبة خفيفة وجميلة جدا ومغذية ومش مكلفة.